طالما اكو كلاب قاعد يتاجرون بدم البنيه، اي اقول. هو عافية. احنا انا احكي محاميه واقول انا وما خايفه. انت خايف ومهتز لان خاف يقطعون عنك الراتب. انا ما خايفه واقول هذا دم بنيه، واليوم النساء العراقيات كلهن على هذا المصير اذا بقينا ساكتين وبقوا امثالك. راح ارجع لك. على هذا المصير، وكل العراقيين على هذا المصير اذا بقوا النمايم مثلك لازمين ومتصدرين للمشهد من ام الوقت، وطاح حظ الوقت اللي خلاكم انتم متصدر، انت وامثالك متصدرين المشهد. والله يا ضيعان ارواحهم اللي راحوا واستشهدوا بالجبهات على مود تعيش انت وامثالك. طيب، ساعود لك. اربيل واربيل على اساس طولك شارب، والله اكو نسوان مهزومه، خاف تخسى ويخسى شاربك. لا. من المهزومه باربيل يا ولد؟ انا عندي شغل واشتغل وشهادتي وطولك وطول عشيرتك وياك. زينب، اطلع. خلاص. والله العظيم.